السلام عليكم، اهلا. مزيان. اهلا الغزال، بخير؟ شي مزيان، اش كتعرف؟ الله يحفظك اخويا ابراهيم، الله يسترك. عقلت عليك، راه فيك طلعتي معايا شحال هادي. اه يلاه صيفط لك، جاتني الخدمة دابا، سبحان الله. سبحان الله، باش تعرف مرزاق. اجي ابراهيم، انت اللي صيفطتي لي، درتي story ديالك ديال الروايد. يا هو. الدراري، اقسم بالله، شوف كل شيء يدير abonner. دابا انا راني سفيان، انا عندي خدمة دابا، نخلي لك واحد الدري هو تا هو مغربي يهضر معاك، صافي؟ سير سير، قول لي ورينا المحل. هانيه، سلام خويا مغربي، بخير؟ سفيان، السلام عليكم، هانيه بخير. الله يحفظك. اشوف الدري هذا شد فيه، راه عرفتي تبارك الله عليه 3 سنين يا ودار يا محل. يا كان déjà طلع معاك العام الفايت يمكن، يا كان déjà طلع معاك العام الفايت، ها هو دابا جديد. دار المحل ديالو. وري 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 للدراري، شوف تبارك الله، يلاه جا جديد، 3 سنين ما كاملاش اصاحبي. شو المحل هذا راه كامل ديالو. tire shop هنايا، ها انت راه عنده ال matériel tools ديالو. شرا les machines، شرا كل شيء. هادشي شراه اخويا، راه هو واحد الدريري مغربي هنايا شركة بجوج، ها هما تبارك الله راه خدامين على راسهم. واو، خرج خرج برا، ضرب لنا دور نشوفوا المحل من برا. هنايا في الاخر ما عرفتش واش في ساوث كارولاينا، في تشارلستون في ساوث كارولاينا، ما عرفتش واش déjà جيتي لهنايا ولا عندك شي info. جيت كنت ضربت دويره فاش كنت كنخدم في الرموك، جيت لتما، ولكن عرفتي تبارك الله، شو المحل بعدا فين جا على الشارع، وري المحل للناس. ناضي خلاص، راه ناضي، ما تخافش اخي فيصل، ما تخافش. شي دري ما بغاش يبان. لا، هي قال لك الشريك ديالو ساعة قال لك ما تصورنيش، ما تصورنيش. ما تخافش، قول له خبع راسك في شي رويضه. اخي فيصل، ورينا نشوفوا غير قول له غيباركوا، بغينا نموتيفيو الناس. راه عندهم واحد truck تما غيخدموه، المهم ça marche، القضية مسلكه، الحمد لله القضية مسلكه. تبارك الله. واش كيخدموا غير الطوموبيلات ولا كيخدموا حتى الكاميونات؟ no، كيديروا التراكات حتى هما، وين small trucks، ما كيديروش دوك ديال التريلرات، ما كيديروهمش. بغيت نسول دابا، بغيت نسول ابراهيم ولكن غنسولك انت، واش هذه المهنة ديال الروايد واش جابها من المغرب ولا تعلمها تم؟ no، هو اصلا كان جاب، هو كان ميكانيك في المغرب، فاش جا لهنايا خدم مع واحد dealership تقريبا شي 2 years باش خدم معاه تما، ومشى لل school، المهم شد الدبلوم ديالو وكذا، ودابا قال شنو ندير شنو ندير، اتفق مع الدري حلو tire shop هنايا، والحمد لله ميسر القضيه، ميسر الحمد لله. والله الا برافو عليهم، هما كان عندهم الكليانات لا والو، بداو من à zéro. والو، يلا بداو الحمد لله، تيسرات القضية شوية بشويه، هي كتقاعد. والله لا مزيان. وكيفاش جاتهم الفكرة؟ كانوا عنده شي صحاب اردنيين، فهمتي، راك عارف الدراري اردنيين خدامين، فهمتي، smoke shop والدراري اليمنيين وكذا، صافي كيدورها في راسو شنو ندير شنو ندير، بغى يبدا بعدا ب tire shop كيدير تا ال brakes، المهم شوية شوية غيبقى يدير تا الميكانيك. يتطور شوية بشويه. يتطور شوية بشوية شوية بشويه، وانا لقيتيني يلا بديت القرايه، فهمتي، عندي انا 2 years هنايا، عندي العام الثاني ديالي في civil engineering كنقرا. تبارك الله، يعني دابا انت مشيتي للقرايه ما مشيتيش للخدمه. يا مشيت للقرايه، كنت باغي ندير اصاحبي construction technology، كنت باغي نهبط لنورث كارولاينا تما نديرها، كنت باغي نتعلم ال plumbing، كنت déjà كنتفرج في les vidéos ديالك صراحة طلعت هنا، كنت باغي نتعلم ال plumbing، ال electricity، المهم بزاف ديال البلانات ديال البني تما. مشيت لنورث كارولاينا، لقيت قالوا لي باش تاخذ ال scholarship خصك تكون ساكن عام هنايا باش تابلي ال financial aid. قلت شنو ندير شنو ما ندير، خليني نبقى جالس تما، بديت civil engineering، المهم سالي وال certificate ديالنا طير فيها، المهم باغي نقرا دابا ان شاء الله 2 years وموراها ندوز نخدمو شويه، عاد نكمل 2 years الاخرى. مزيان. لا لا معلم، تبارك الله عليك. شوف شوف، ما حدك، المهم عندك واحد الهدف وكتقرا عليه مزيان، غير ما تضيعش وقتك في دوك الخدامي ديال اوبر والدورداش ولا في الرموك ولا شي حاجه، ما تلاحش في هادو اللي لا ما حياة ما والو، واخا غير 2 years عندي انا ديك الخدمة ديال اوبر، فهمت، كتقتلك والله حتى كتقتلك، فهمتي، كتكون في ديك ال comfort zone، فهمتي، فلوس باردة كتخرج، فهمتي، 10 سوايع ديالك كتجيب $300 ديالك، 350، 400، كتبقى غير، فهمتي، غير في واحد الحلقة فارغه، كتبقى غير دور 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 دور، فهمتي، ما عمرك كديفلوبي راسك. لا لا مزيان مزيان، الله يسهل عليك. ودابا شحال الاخ ابراهيم هو عنده هذا المحل هذا، شحال دابا الوقت؟ تقريبا شي 6 months باش بدا دابا، 6 شهور. 6 شهور. ويوميا الخدمه، يعني كيجيو الناس ديما يوميا؟ yeah، هو كيخدم 7 days خلاص هو، فهمتي. مزيان، تبارك الله عليه. والله الا برافو، انا كيعجبوني، والله الا كيعجبوني الدراري اصاحبي اللي كيدير business ديالو كيف ما بغى يكون نوعو، غير نشوفو داير ال business ديالو هذا كنبغي نتعاشر معاه انا شخصيا. وهاد الدريري ابراهيم راه عقلت عليه، كان كيصيفط لي فيديو تيقول لك اخويا سفيان انا يلاه 3 سنين احنا حلينا محل، والله الا كنت كنفرح ليه في الخاص، راه عاد عقلت عليه دابا. صراحة الله، فهمتي، هو من كان في المغرب كانت عنده ديك العقلية، فهمتي. كيدخل، فهمتي، انه يستثمر. فاش جا لهنايا داك ال plan ديال انه يكون خدام عند الناس وكذا ما عجبوش. راه قلت لك خدم مع dealership تقريبا عامين، ما عجبوش ال plan، قال شنو ندير؟ اجي ندير شي حاجة ديالو، والحمد لله هي كتيسر القضيه. مزيان، الله يسهل عليه ان شاء الله. الله يدير يحفظك. العلاقة ديالو بصح. شوف، الله يسهل. قول له فاش يسالي الخدمه، الا كنت مازال داير live، ولا يطلع معنا يعاودنا على كيفاش لقى المحل، كيفاش بدا الاستثمار بالفلوس هذاك الشيء. صافي. غنقول. الله يحفظك. وشنو سميتك؟ شنو سميتك؟ انا سميتي عبد الرحيم. عبد الرحيم، تحياتي اخويا عبد الرحيم. نقول لكم راه الناس ما كيبانوش في ال social media اللي خدامين. هو تبارك الله 3 سنين ما كاملاش واحد المحل. ونزيدكم واحد الحاجه، ميريكان راه كلها كتمشى على السيارات، راه كلشي عنده السيارات. يعني الروايد تقريبا من احسن البيزنيزات، بحال الميكانيك، بحال الطولي، بحال الاخرين. يعني ديما الناس جايبين لكم روايد، ديما الناس كي يقدر يدير واحد ال service انه يشري مثلا دوك pickup trucks ويبقاو يصونوا عليه الناس في ال highway اللي تفشات له الرويضات، فرعات له، ويجي يمشي لعندهم ويقاد لهم ويرجع بحاله. يعني الخدمة هذه على طول العام وعلى ديما. يعني هذا الدريري تبارك الله يضرب واحد السنين قليله، واحد ال5 سنين، ويخلي الناس خدامين عنده تمايا، يمشي يبقى يهبط المغرب وال business خدام كيدخل له الفلوس. الناس اللي كيفكروا صاحبي. هاي هاي دابا نطلعوا معنا ونشوفوا شوية بشويه. okay، شكون اخر بغى يطلع معنا؟ الدري مراد، مرحبا بك خويا مراد. Électricité مزيانه، مزيانه الصاد. شوف، اي حاجة متعلقه بالديور مزيانه، فيها الفلوس. خويا راه ما عندكش ال connexion، so غادي نحاولوا نطلعوا. واش اكسبتيتو بعدا ولا لا؟ خويا ما عندكش connexion، نحاولوا نطلعوا السي ناصر. ناصر، مرحبا بك. Okay، انت ما عندك connexion. اخوان، ديروا معنا القلوب الله يسهل عليكم، لانه فاش كنغبر على ال live ديما تعكس ال live هذا. Okay، طلع خويا مصطفى، مرحبا بك. راه كان اكسبتيكم الدراري. فين صاحبك مول ال convenience store؟ ما عرفتش اخويا شكون ال convenience store هذا، ما عمر كان عندي شي صاحبي انا في الستورات هذا. محمد يشا، مرحبا خويا، اكسبتيتك. بالنسبة للبنات، شنو الخدمة اللي تناسبهم كاجور مزيانه؟ اختي غزال، اي راه البنات يقدروا يخدموا هاد الخدمة ديال الروايد. شوف، راه اي حاجة يطلع شي ولد ولا دري ولا راجل ولا خدام شي خدمه، راه انت تقدري ديريها. السلام عليكم. ولا شنو؟ راه ما عندكش connexion، so غنحاولوا نطلعوا معنا دري اخر. مرحبا خويا ايوب. سي ناصر، راك ديكلاينيتي فاش اكسبتيتك، علاش كتقول طلعني دابا؟ ما فهمتش. خويا بغيت ندوي على واحد المشروع بغيت نبداه في المغرب، وخا ملي تسالي ال live نهضروا في الخاص، واش تنصحني نبدا؟ ان شاء الله، مرحبا خويا. ما عندوش connexion، so نطلعو معنا ما لا صافي، ما عندوش connexion هذا ولا شنو؟ Okay، طلعوا الاخ عبد الرحيم. عرفتي مصيفطين بزاف ال connexion ما عندهمش ولا ما عرفتش شنو المشكل. ديروا قلوب الله يسهل عليكم، حيت وقيله من ال live ولا ما نعرف. انستغرام فاش كنغبر عليه فين اخاي. الله يحفظك اخويا زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا العزيز، مرحبا. واش حتى في USA؟ واش انت في USA؟ لا خويا، انا في اسبانيا. انا نشوف راك اكسبتي هذا. مرحبا خويا، طلع. Okay، ما عنديش. السلام عليكم. خويا سفيان، السلام ورحمة الله. بخير اخويا، مزيان. الله يحفظك اخويا سفيان. هي طلعت نسلم وصافي، راك الله يسترك اخويا العزيز، مرحبا. الله عليك. الله يحفظك، الله يسترك. والله لا مزيان، انت هاني؟ الله يحفظك اخي سفيان، عزيز وغالي. الله يسترك. هنا بلاصة انت اخويا رحاوي، كتسمعني؟ مكناس، كنسمعك. Oui، مكناس. مكناس، وفين عايش؟ في مكناس ولا في الخارج؟ لا، عايش مكناس، النواحي ديال مكناس. مزيان، ولد مدينتي، الله يسهل عليك اخويا. الله يحفظك، ياك انت هاني مزيان؟ والله الا مزيان اخويا، الله يسهل عليك، شكرا بزاف على dédicace. عزيز وغالي اخي سفيان، تهلا. الله يحفظك، تبارك الله عليك اخويا العزيز، الله يعاونك. الله يحفظك. تحياتي، تحياتي الدراري نقيين. Okay، طلعنا خويا سفيان، مرحبا. وسام، وسام، مرحبا خويا، انا go live وسام. Okay. اللي عنده connexion مزيان ومصيفط لي راه في request مصيفط بزاف.